السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جيت اليوم ندير معكم كيكة في ال moule الاسطوري، جات بنينه تقتل وسهلة، مدت ليش يا ربي ربع ساعة وكانت حاضره معنا. قدمتها مع بنتي دارين. ايا نتعرفوا على مقادير الوصفة وطريقه تحضيرها. واش عندنا دارين؟ عندنا كاس crème chantilly، عندنا كاس ماء، عندنا زوج مغارف زوج فرماج. مغارف فرماج، واللي ما عندوش يعوضوا بال petit suisse. حكمنا البسكويت تاعنا، شمخناه في الحليب. إيه. حطيناه هو الطبقة الاولى. هو الطبقة درنا الاولى. papier film من تحت باش كي نجي كي نكمل الوصفة تاعي نديموليه. درت الكريمة وحطيت فوقها الجوز. واش زدنا؟ حطينا فيها الجوز وحطينا فيها chocolat. chocolat bueno. نتوما نتوما bueno. تقدروا تستعملوا اي شوكولا. جيد، كملي. هنايا جبنا الكريم. زدنا كريمة طبقه اخيره، زدنا البسكوي ومن بعد الكريمة ومن بعد حطيناها في ال congélateur. كي جمدت جبدناها وذوبنا boîte à chocolat، زدنا لها. كحلة، ديروها كحلة وكيما باش تقدروا الشوكولا. ايه، باش نقصوا من الحلاوة. الشوكولا تاعنا ذوبناها، درنا فيها نص كاس crème fraîche. واللي ما عندوش يقدر يدير. يقدر يديرها 5 مغارف حليب. ايه، هذه هي. شوفوا، راح نقطعوها مع بعض. جات ما شاء الله يا البنات، شهيتكم في الجنة. صراحة جات بنينه بزاف بنينه. هذا هو وصفتي تاع نهار اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم. واش تقولي لهم دارين قبل ما يكمل الفيديو؟ شوفوا فيديوهاتي انا وماما، نحبكم، bye bye. مع السلامة البنات، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع مع السلامة. وصفه اخرى.